الله يا الله الحمد لله مركز الفرقان أركن نشالا دين كانوا برسيسي خلفني ديرا في دلان جروتو هدار نسبتشيز ربي يا الله حسن الخاتمات الناس نتلشي ميقا فقلا حسن الخاتمات الناس نتلشي ميقا فقلا الله يا الله الحمد لله مركز الفرقان أركن نشالا دين كانوا برسيسي خلفني ديرا في دلان جروتو هدار نسبتشيز ربي يا الله حسن الخاتمات الناس نتلشي ميقا فقلا حسن الخاتمات الناس نتلشي ميقا فقلا بسم الله جدين دبي الكبا تكافي قدام قرى أسكبا يوم سفار سافارو ملي ربي خوجبا أمري وهنداتي كوفي قدو سيتركا كبا يا خرب كوتو قرق الدي دفين فرو وهند شالا حسن الخاتمات الناس نتلشي ميقا فقلا حسن الخاتمات الناس نتلشي ميقا فقلا كل الرسل في أوراك بدي وهي مركز الرقدون فدي مركز الفرقان بركا بكم ساته بدي وعلى ما سديس برانقه دفبر فدي يركد نما سرت دقي فتنجايا حسن الخاتمات يزن تلشي ميقا فقلا حسن الخاتمات يزن تلشي ميقا فقلا قرآن ربي سر برنان تجويد ولي سر الفنان وعن النجدو تكسون في اتهج جنان الدنيا آخرة ولنرقتو يوم شنكدان آخرة بروس تيسمتي تنتي فردوس الأعلى حسن الخاتمات يزن تلشي ميقا فقلا حسن الخاتمات يزن تلشي ميقا فقلا الله يا الله الحمد لله مركز الفرقان أركن نشالا دين كانوا برسيسي خلفني ديرا في دلان جروتو هدارا مزوجيس ربي يا الله حسن الخاتمات الناس نتلشي ميقا فقلا حسن الخاتمات الناس نتلشي ميقا فقلا مركز الفرقان تيسو الميدا خنسب براتي تسامي الكيدا بها برنو تقصون في ديرا في دلان قرآن ربي قد قرؤون فايدا نركبا دكب قلبي إسات ولانا بروس آخرة إسان نفقي نباسة شنكي الدداسا دسيتو جلا حسن الخاتمات الناس نتلشي ميقا فقلا حسن الخاتمات الناس نتلشي ميقا فقلا مركز الفرقان دقي وعيسى تكافي لما سيفين تريسا قرآن الكريم كلام ربي قد برسيسا عقيدة رسالة إرقى ربي نفوبتشيسا توحيد أسكبا خوتو بردو وهم دشالا حسن الخاتمات الناس نتلشي ميقا فقلا حسن الخاتمات الناس نتلشي ميقا فقلا قالتهم يا شيخ محمود حاجي مركز الفرقان مهداب دفاجي قالوا ما تبرو قدتي برنوف تأكلجي قالت خيسا جنة الفردوس نيفا قدو خين ربجي بروس آخرة قبسنت تيسن فردوس الأعلى حسن الخاتمات الناس نتلشي ميقا فقلا حسن الخاتمات الناس نتلشي ميقا فقلا الله يا الله الحمد لله مركز الفرقان أركن نشالا دين كانوا برسيسي خلفني إلى في دلان جروتو هدارا نسبتشيز ربي يا الله حسن الخاتمات الناس نتلشي ميقا فقلا حسن الخاتمات الناس نتلشي ميقا فقلا قالت قبدا فورين مركزا قال فمن دمو برخيسا جزان مركزا كنون سفقني تارتن وصن جدني تولم تزان قالت خيسا جنة الفردوس نيفها قدوك ورب العزان الدنيا آخرة سنراكب واسن شاغلا حسن الخاتمات الناس نتلشي ميقا فقلا حسن الخاتمات الناس نتلشي ميقا فقلا وهم دجالا توحيد برا شركي في بدعة بك ساهرا وجبا في قبي وانقبر ما ربي قدتي شوفا واندرا شيخا فأولياء اسكن ذكر ما إرا فقدو برسي خسارة تهوه بدو خنقبر موس خنذكر موس ربي خي مولا حسن الخاتمات الناس نتلشي ميقا فقلا حسن الخاتمات الناس نتلشي ميقا فقلا
أستين قباب سقبيتيا إسنها ملكيس ربينكيا مركز الفرقان توه بدا من أبدي بيا كن سزاتي فرق الكبدا بالمعنايا يرافي دلان دمت خيسا عفونا لله حسن الخاتمات الناس نتلشي ميغا فقلا حسن الخاتمات الناس نتلشي ميغا فقلا الله يا الله الحمد لله مركز الفرقان أركن نشالا دين كانوا برسيسي خنفني ديرا في دلان جروتو هدارا نسبتشيز ربي يا الله حسن الخاتمات الناس نتلشي ميغا فقلا حسن الخاتمات الناس نتلشي ميغا فقلا الله يا الله الحمد لله مركز الفرقان أركن نشالا دين كانوا برسيسي خنفني ديرا في دلان جروتو هدارا نسبتشيز ربي يا الله حسن الخاتمات الناس نتلشي ميغا فقلا حسن الخاتمات الناس نتلشي ميغا فقلا